بسم الله، اللهم صل على محمد وال محمد. اليوم التحفة الفنية الشتوية، قنبلة الشتاء، صوبة كهربائية غازية بنفس الوقت. وطنية ماكو، شغليها على الغاز، غاز ماكو، شغليها على الوطنية. فد شيء عملاق وكلش خرافي من smart home. طفي الضوء، خل اشوفك الحرارة مالتها. باوع للحرارة، بسم الله ما شاء الله. باوع للشمعات الكهرباء وباوع للنار الغازية. فد شيء كلش حلو وكلش مرتب. تعال شوف لي الظهر مالتها، تعال شوف لي الظهر مالتها، تعال تعال منها، تعال منها، تعال منها، تعال منها. باوع الغاز، باوع الدبة مال الغاز شلون حلوة ومرتبه. خل افر لك اياها. باوع، اربع شروخ، سهلة الحركه، منظم مالتها حلو ومرتب، فد شيء عدل وحلو. اربع شروخ، سهلة الحركه، طبعا بها امان اذا تحركت او انقلبت لا سمح الله. باوع مثلا، شوف، طفت النار من وحدها. شلون تشغلوها؟ هذا المفتاح تضغطون عليه يضخ الغاز، وهاي الجداحه الكهربائيه. باوع لي نار جوا، باوع لي نار جوا، باوع لي اياها. هاي تعليها، تشتغل عندك الصوبه. باوع باوع النار مالتها، فد شيء اصلي ومرتب وحلو وعملاق. هنا هذا ال stand تخلون عليه الخبز، تخلون عليه شاي، تخلون عليه القهوه، شو تحبون تخلون تحموه هنا تشتغلون عليه. ثلاث شمعات تجيكم كهرباء، وهاي الدقم مالتها، التحكم مالتها حلوة ومرتبه. سارعوا بالحجز قبل نفاذ الكمية، والتوصيل على كل محافظات العراق.